السلام عليكم ورحمة الله. إذا اليوم مع المفيد الأولى إعدادي مسار دولي، لاباج 108 صفحة 108. إذا دائما حاولوا الإنجاز ثم التصحيح من خلال الفيديو. إذا نبدأ مع تصحيح التمرين رقم 24. Donc x est un nombre relatif tel que x à la puissance 7 est égal à 128 et x à la puissance 9 est égal à 512. Donc calculer x à la puissance 8. دونك هنا عندي هنايا على بويسونس 7 و 9. انا بغيت 8، دونك خصنا نشوفوا شي طريقه اللي نخرجوا منها على بويسونس 8. دونك نفكروا في القواعد اللي درنا في البويسونس. انا بان لي الا درت القسمه نقدر نحسب على بويسونس 2 ومن بعد ندوز على بويسونس 8. سيتادير الا درت x على بويسونس 9 على x على بويسونس 7، دونك هذه هي 512 وهذه هي 128. تري بيان. هنا القاعده كتقول لي الا كان لاباز بحال لاباز دير 9 موان 7، هذه هي لا ريغل. وهذا نقدروا مثلا نقسموه ولا نختازلوه، ولا الا حسبنا مثلا 4 الا قسمنا مثلا 512 على 128 دونك غتعطيني 4. الا قسمت هذا على هذا، الا درنا القسمه غتعطيني 4. تري بيان. وهذا 9 ناقص 7 هي 2، دونك هي 4. سيتادير 4 راهي 2 على بويسونس 2، دونك 2 هي 2، سيتادير x راهي 2، x هي 2. تري بيان. دابا باغينا x على بويسونس 8، x لقيناها هي 2 على بويسونس 8. سيتادير نحسب دابا 2 فوا 2 فوا 2 8 المرات، دونك ها 2 4 ها 6 ها 8. دونك هنايا تعطيني 4 فوا 4 هي 16. اذا حتى هنا 16، دونك 16 فوا 16 دونك هي 256. Très bien, d'abord l'exercice 25. Donc déterminer n dans chacun des cas suivants. هنا غادي نحاولوا ثاني نحدوا n. دونك عندي الاولى 81 fois 3 à la puissance 3n plus 1 est égal à 9 à la puissance 7. انا باغي هاد الان شحال كتساوي. هنايا دائما حفظنا الطريقه فين ما يقولوا لي خرج حسب ان، مثلا خرجت الان من بين الاعداد حسبها شحال، ديما خص تحاولوا تردوا مثلا لا باز بحال بحال. دونك هنايا نقدر نرجع، بانت لي هذه 3، اذا كلشي نرجعوا 3. دونك 81 هي 9 فوا 9 سيتادير هي 3 فوا 3 فوا 3 فوا 3. هذه نخلوها حتى من بعد نشوفوا. اذا هنا 9 نديرو حتى بحال الشكل ديال هذه 3 فوا 3. هنا غتبقى 1 2 3 4 4. هنا بلس 1 وهنا 3 لا بويسونس 2 لو تو لا بويسونس 7. يعني خدامين على التشكيك لحد الان. اذا هنايا غتبقى هادشي كما هو. هنا 3 2 فوا 7 هي 14. هنا دابا عندي 3 3 3 لا باز بحال بحال. سيتادير الا كان هذا بحال هذا كنحطو وكنجمع لي زيكسبوزون. سيتادير الا جمعت 4 زائد 3 ان زائد 1 راه خصها تعطيني 14. اذا هنا 4 زائد 1 5 زائد 3 ان خصها تعطيني 14. مزيان. اذا هنايا 15 خاصني نزيد على واحد العدد تعطيني 14. شنو هو داك العدد اللي نزيدو على 5 يعطيني 14؟ اذا داك العدد هو 9. يعني 14 نقص منها 5 هو 9. اذا 3 ان هي 9. اذا 3 فاش نضربها تعطيني 9؟ 3 في 3 منين جبتها 9 قسمتها على 3. اذا ان تساوي 3. علاش قلنا؟ لحقاش ان هي 9 هذه نقسم على 3، دونك ان هي 3. تري بيان. الحاله الثانيه دونك عندي 36
fois 6 à la puissance n plus 1 est égal à 1296. نفس الشيء دائما نفس الطريقة. 36 هي 6 على بويسونس 2، هذه n بلس 1. هذه خصنا نفككها يعني باينة تكون حتى هي 6. دونك نقسم على 6، دونك فيها جوج، الباقي صفر، نزلو 9 فيها واحد، الباقي 3، نزلو 6 فيها 6 والباقي صفر، دونك 216. 216 هي نقسم على 6، دونك 21 فيها 3 في 6 18 تبقى 3، نزلو 6 فيها 6. 36 حتى هي نقسموها على 6 فيها 6، سيتادير هنا هي 6 في 216 و 216 هي 36 في 6، إذا 1 2 3 4، إذا 6 على بويسونس 4. وفعلا لا جربنا 6 في 6 36 و 36 في 36، دونك هنا 36 18 21، 3 في 6 18 1 9 10، دونك 6 9 2 1 1296 هي هذيك. تري بيان. دونك هنايا 6 غنحتفظ بهاد 6 و ليكسبوزون اللي جمعتو مع ليكسبوزون خاصو يعطيني 4. دونك 1 زائد 2 زائد 1 3 4، دونك 3 زائد شحال تعطيني 4، إذا n إيكالا 1. تري بيان. دابا الحالة الثالثة نفس الطريقة عاوتاني. دونك هاد الطريقة لا حفظتناها صافي كنبقاو نديروها دائما، هي اللي كتنفعنا في هاد باش نوجدو x و n. دونك هادي دابا تحاولوا ديروها بوحدكم وتشوفوا الريزلت واش صحيحة ولا لا. دونك هنايا باينة هادي 3 هادي 3، يمكن توقفوا الفيديو وديروا العملية. دونك 3 هنا 3، هذا خصو يرجع 3، إذا الطريقة كما قلنا خصنا نفكوه. دونك هنا 7 فيها جوج 3 6 والباقي واحد، هنا راه مكنديرش الطرح كندير القسمة ديريكت، 5 الباقي صفر 6 جوج، إذا هنايا نقسم تاني على 3، دونك هنايا 8 في 3 24 يبقى واحد، 4 في 3 12 يبقى صفر، نقسم تاني على 3 فيها جوج 3 6 يبقى جوج، نزل 4 8 في 3 24 يبقى صفر، نقسم تاني على 3 شحال فيها، إذا هنا 28 ما تقسمش على 3، إذا نقدروا نديرو هي 28 هاد 28، وهنا 3 في 3 في 3 في 3 في 3 في 3 هي 27. دونك إلا درنا 27 في 28 غتعطينا 756. هادي نديرو 3 ان هنا 3 نفكو هاد ليكسبوزون هذا غيولي بحال هكا. دونك هنايا 3 ان في 3 ان في هنا 3 في 3 9 في 3 27 في 28، سيتادير نقدرو نختازلو هاد 27 مع 27. دونك هنايا غيبقى لاحظوا 3 أس ان 3 أس ان يعني عدد في نفسه خص يعطيني 28. دونك عدد في نفسه يعطيني 28 ما كايناش، دونك هنا هادي غير موجودة، ما كاينش شي عدد في نفسه يعطيني 28. Très bien, دوزو دابا l'exercice 26. Donc complété par l'un des symboles suivants. Donc les symboles عندنا inférieur égal supérieur. Donc هنايا غنحسبو نشوفو شكون اللي كبر. Donc 26. دونك عندي هنايا 35 هنا 4 على بويسونس 3. دونك غنحسبوا هذه هي شناهي، هي 4 فوا 4 فوا 4 4 في 4 16 فوا 4 هي 64. دونك هذه هي اللي كبر. بالنسبة لهذه دونك هذه هي 8 فوا 8 فوا 8، دونك سي نورمال راه هذه كبر واخا بلا ما نحسبوه. Très bien, l'exercice 27. Donc, effectuez les calculs suivants. Donc, 27. Donc, E est égal à 3 à la puissance 8 moins 3 sur 2 à la puissance 3. Très bien. Donc, هنا خصنا نحسبوا هذه. نقدروا مثلا هنا دونك هنا كاين الطرح، يعني ما نقولوش لا باز بحال لا باز خصنا نحتفظوا به، ولا هنا كاين الطرح ما كاينش الضرب.
دونك هنايا 3 على بويسونس 8 هي 9 في 9 في 9 في 9 لأن هادي 3 في 3 3 في 3 3 في 3 3 في 3 2 4 6 8 المرات ناقص 3. دونك هنايا 81 في 81 ناقص 3. دونك غتعطيني هي 6561 موان 3. هنا جوج هي 8. هنا لا نقصنا 3 غتعطينا 6558 sur 8. نشوفو واش تقسم على 8. دونك ما تقسمش على 8 غادي نختازلوها صافي. دونك هنايا نقدروا نختازلو. دونك 6558 إلا قسمنا مثلا على جوج غتعطينا 3279 وهادي غتعطينا 4. دونك غتبقى بحال هكايا معندناش حل. بالنسبة للثانية اف إيتيغال donc 4 à la puissance 2 moins 2 à la puissance 2 le tout à la puissance 2 هنا 3 à la puissance 4 moins 3 à la puissance 2. Très bien, donc هنايا نسبقو لي بويسونس الداخلانيين. دونك هادي غتعطينا 16. هنا راه واخا الأس بحال الأس راه كاين ناقص اطونسيون ردو البال راه ماشي زائد ماشي الضرب. دونك هنايا 16 هنايا 4 لو تو على بويسونس 2. هنا عاوتاني راه كاين ناقص راه ماشي نحتفظو مكيبقاش ديك القاعدة اللي مكتخدمش في الناقص والزائد هاديك ديال نحتفظو بلا باز كتكون في الضرب. دونك غادي نحسبو بحدها 3 في 3 9 و 9 في 9 81 وهنا 9. دونك 16 ناقص 4 هي 4 81 ناقص 9 هي 72. هنايا راه 16 ناقص 4 هاي 12 على بويسونس 2. 16 ناقص 4 16 ناقص 4 راه 12 على بويسونس 2. دونك هنايا 12 في 12 هي 144 على 72 دونك هي 2. Très bien, donc on passe à l'exercice 28, donc calculer en respectant les priorités. Donc on a M, donc 6 moins 2 à la puissance 3, moins 9, moins 11, plus 5, moins 3 à la puissance 2. Donc on a كيقول لي البريوريتي هو l'enchaînement هو الأول درس اللي درناه. دونك كنسبقو دائما ما اونتر بارونتيز ومن بعد البويسونس من بعد الضرب والقسمة من بعد زائد وناقص. تري بيان دونك هنايا 6 موان نحسبو هاد البويسونس هادي هي 2 فوا 2 فوا 2 هي 8. هنا موان 9 هنا موان 11 هنا بلس 5 نحسبو هنايا هاد البويسونس هادي. دونك هنا موان 3 على بويسونس 2 هي موان 3 فوا موان 3 دونك هي بلس 9 لأن موان في الموان لما كيكون هذا بير عدد زوجي كتحيد ناقص. تري بيان دابا نقدر نديرو نحسبو ديريكت ولا نتخلصو من هاد لي موان هادو. دونك هنايا ندير بلوس وهنا ندير لوبوزي مثلا. هنا نفس الشيء هنا نفس الشيء بلوس وهنا لوبوزي. هنا بلوس 5 هنايا ندير بلوس وهنايا لوبوزي موان 9. تري بيان دابا نقدرو نديرو الترتيب مثلا ولا نحسبو ديريكت ولا بحال ماشي مشكل. دونك نقدرو نديرو الترتيب 6 ونجيب وحده هذا بوزيتيف هذا لي نيجاتيف مع بعضياتهم نيجاتيف 1 2 3 4 1 2 3 4. تري بيان دونك هادو علاش درنا الترتيب باش ندير بوزيتيف مع بوزيتيف نجمعهم ويكون بوزيتيف مثلا وهنا نيجاتيف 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 غيعطيني نيجاتيف ونجمعهم. دونك هنايا الا جمعت 11 إلا زدت على 29 29 29 و 8 37. تري بيان دونك هنا بوزيتيف مع نيجاتيف اللي بعيد على الصفر هو هذا يعني نيجاتيف و 37 غنقص منها 11 تعطيني 26. تري بيان دوزو دابا ل A. Donc A عندي moins 7 à la puissance 2 plus 2 5 moins 3 à la puissance 3 plus 4 moins 4 facteur 2 moins 4. Très bien, donc هذه هي لوبيراسيون. نفس الشيء القوى. دونك هاد هنا ما كاينش قوسين يعني هاد البويسونس هادي غير ديال السبعة ماشي ديال الموان. دونك غتبقى و 7 في 7 49. هنا نحسب اونتر بارونتيز
Donc, on a 5 moins 3, il y a 2 à la puissance 3. On a plus 4 moins 4. هنا نسبق ثاني entre parenthèses. Donc, هنايا ما بين عدد وقوس راه ديما ضرب. وهنايا 2 moins 4 هذا هو اللي بعيد على الصفر يعني موان، و 4 moins 2 هي 2. دابا نسبق هاد البويسونس والضرب. دونك هنايا غنخليهم. هنايا 2 فوا 2 فوا 2 3 المرات هي 8 بلس 4 موان هنايا نيجاتيف نيجاتيف راه كيعطيني بوزيتيف 4 فوا 2 8. دابا غنسبق هاد الملتيبليكاسيون دونك موان 49 بلس 2 فوا 8 هي 16 بلس 4 بلس 8. دابا هادو بوزيتيف كاملين غنحسبهم مع بعضياتهم. دونك بوزيتيف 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 سيتادير راه غنجمع ويكون بوزيتيف. دونك 16 زائد 24 28 28. هنا عندي نيجاتيف مع بوزيتيف هذا هو اللي بعيد على الصفر يعني نيجاتيف 29 نقص منها 28 دونك هي 21 موان 21. تري بيان ندوزو دابا ل تي. دونك عندي 2 على بويسونس 3 موان 3 6 موان 4 موان 3 فوا 2 parenthèse crochet moins 5 à la puissance 2. Très bien, هي هاديك. دونك هنايا ديما نسبقو البويسونس و لونتر بارونتيز. دونك هنايا جوج في جوج جوج 8. هادا نخليهم. هنا غنخليهم نسبق هاد الملتيبليكاسيون هادي. دونك نيجاتيف بوزيتيف غيعطيني نيجاتيف و 3 فوا 2 6. وهنا نقدر نحسب هاد البويسونس. كي حسبتها دابا كي خليتها راه ديما غتحسب. ما عندهاش علاقة مع الآخرين. ما تأثرش. هنايا نسبق هاد اونتر بارونتيز. دونك 6 موان هنايا 4 موان 6 هذا هو اللي بعيد على الصفر سيتادير غيكون موان و 6 نقص منها 4. تري بيان 8 موان 3 فوا دونك 6 هنايا نرجعو هذا بلوس و نديرو هنايا لوبوزي موان 25. دابا 8 موان 3 هنايا 6 بوزيتيف بوزيتيف يعني بوزيتيف و نجمعهم لينا بحال بحال في السين. هنا غنسبقو الضرب دونك 3 فوا 8 24. هنايا عندي هذا بوزيتيف نخليه هذا نيجاتيف نيجاتيف يعني غيعطيني نيجاتيف ونجمعهم هي 49. او نقدروا نديرو هذا بلس وهنايا نديرو لوبوزي بلس وهنايا نديرو لوبوزي نديروها مثلا نتوما حيت باقيين كديروا هذيك واقيلا. دونك 8 هنا نديرو بلس وهنا لوبوزي هنا بلس وهنا لوبوزي راه بحال بحال. دونك نيجاتيف نيجاتيف غيعطيني نيجاتيف ونجمعهم. هنا دابا بوزيتيف نيجاتيف هذا هو اللي بعيد على الصفر نيجاتيف و 49 نقص من 4 هي 41 41. تري بيان ندوزو دابا ل اي. دونك عندي a à la puissance 8 fois b à la puissance 6 fois c à la puissance 13 a à la puissance 5 b à la puissance 3 c à la puissance 6. دونك هنا القاعده اش كتقول لي الا كان لا باز بحال لا باز في القسمه كنحتفظوا بلا باز وكنديروا الطرح 8 ناقص 5. نفس الشيء البي 6 ناقص 3 نفس الشيء السي 13 ناقص 6. دونك كتعطيني هي ا هنايا 3 وهنايا 3 وهنايا 7 او. دونك عندي a fois b à la puissance 3 à la puissance 2 fois b à la puissance 2 c le tout à la puissance 3. très bien. دونك هادي هاد دو هادي راه ديال هادي وديال هادي دايرهم بجوج. دونك a à la puissance 2 fois b هنايا puissance de puissance غندير الملتيبليكاسيون 3 fois 2 6. هنا نفس الشيء puissance de puissance 3 fois 2 6 وهنا c à la puissance 3. دونك هادي ما عندهاش ما تحسب. هادو لا باز بحال لا باز غنجمع 6 زائد 6 12 وهادي ما عندهاش ما تحسب. تري بيان ندوزو ل R. دونك عندي a à la puissance 4 fois b à la puissance 2 b à la puissance 3 c le tout à la puissance 2 fois c à la puissance 2 le tout à la puissance 2 fois a à la puissance 3. دونك بنفس الطريقة عاوتاني هاد البويسونس هادي كاين بارونتيز يعني راه ديال A و ديال B. دونك A à la puissance 4 le tout à la puissance 2 B à la puissance 2
B à la puissance 3 à la puissance 2 ديالهم بجوج. C à la puissance 2. C هنايا puissance de puissance يعني ضرب 2 fois 2. وهنايا à la puissance 3. Très bien. دابا هادي ضرب 4 بجوج 8 دونك A à la puissance 8. هنا B à la puissance 2. هنا B 3 fois 2 6. هنا C au carré. C à la puissance 4 ou A à la puissance 3. Très bien. Donc هاد A مع هاد A بحال بحال. C'est-à-dire غندير 8 plus 3. و B هادي مع هادي بحال بحال دونك 2 plus 6. و C بحال بحال 2 plus 4. دونك هادي غتعطيني 11 وهادي 8 وهادي 6. Très bien, on passe à l'exercice 29. Donc, calculer en respectant les priorités. Donc, la même question. هلا غير تتم التمرين فقط. Donc, H donc on dit moins 3 à la puissance 4, 3 à la puissance 4, 3 à la puissance 2, 2 à la puissance 4, 3 à la puissance 6, 2 à la puissance 3, 2 moins 3 à la puissance 2. Très bien. Donc هنايا البريوريتي غتقول لي حسب الانتر بارونتيز هو الاول، وقبل الانتر بارونتيز الا كان وسطهم وسط الانتر بارونتيز البويسونس سبق البويسونس، حيت ميمكنش يحسب جوج ناقص 4 ناقص 3 على 6 وانا باقي محسبتش القوه. دونك هادي موان 3 هذا بير يعني عدد زوجي بمعنى الناقص ما غتبقاش، نديرو 3 في 3 في 3 في 3 يعني 4 المرات. دونك نحسبوها ديريكت. دونك 3 في 3 9 و 3 في 3 9 9 9 81. قلنا ناقص تحيدت لان هذا بير عدد زوجي. هنايا ما كاينش قوسين يعني غتبقى ناقص، و 3 في 3 9 و 3 في 3 9 9 في 9 81. هنا 3 في 3 9. هنا جوج أس 4 هي جوج في جوج في جوج في جوج 4 المرات يعني 16. هنا 3 أس 6 يعني 3 أس 6 يعني 6 المرات. دونك هادي تعطيني 9 وهادي 9 وهادي 9. 9 في 9 81 في 9 دونك 9 دونك 729. هنايا 2 فوا 2 فوا 2 هي 8. هنا 2 نرجع هذا بليس وندير هذا لوبوزي. إذا لاحظتو هنايا راه 81 ناقص 81 راه هي صفر. دونك سو سون دي نومبر اوبوزي عدد متقابلان. بليس 9 فوا لأن القوس مع العدد ضرب 16 ناقص 729. دونك نقدر ندير 16 بليس وهذا لوبوزي ديالو. هنا 8 موان. دونك هنايا عندي هذا هو اللي بعيد على الصفر يعني موان، و 3 نقص منها جوج واحد على بويسونس 2. دونك هنايا بليس 9 فوا ونحسب. هنا عندي هذا هو اللي بلي لوين على الزيرو، هو اللي بعيد على الصفر يعني موان، و 729 نقص منها 16 هي 713. هنايا نقدر ندير هذا بليس، وهنايا هنا راه موان زان على بويسونس 2 دونك هي موان زان في موان زان هي 1، و لوبوزي ديال 1 هو موان زان. لأن دابا هاد ناقص دابا هاد موان زان على بويسونس 2 هي موان زان في موان زان، ناقص واحد في ناقص واحد هي زائد واحد، ولكن بما أنني حولت هذا بليس هذا زائد واحد نرجعو لوبوزي موان زان. تخي بيان. دابا غندير الملتيبليكاسيون هنا. دونك هنايا بوزيتيف نيجاتيف نيجاتيف. 9 في 3 27، 9 في 1 9 و 2 11، 9 في 7 63 واحد 63 64. بليس هذا بوزيتيف مع نيجاتيف هذا هو اللي بعيد على الصفر يعني بوزيتيف، و 8 ناقص واحد. هنا دابا نيجاتيف مع بوزيتيف هذا هو اللي بعيد على الصفر نيجاتيف، وهذا نقص منه هذا دونك هي 6410. تري بيان. دوزو دابا ل او. دونك عندي موان 2
à la puissance 3 moins 2 à la puissance 3 plus 2 à la puissance 2, 3 à la puissance 2 plus 3 à la puissance 2 moins 3 à la puissance 2 moins 2 à la puissance 3, le tout à la puissance 5. دونك شوفوا هي هذه العملية. طيب هي هذيك. دونك هنا كالعادة غنبداو بالقوة وداخل القوسين. دونك هنايا موان دو في موان دو في موان دو، دونك هذا امبير عدد فردي يعني غتبقى ناقص. جوج في جوج ربعة في جوج تمنية 3 المرات. نفس الشيء جوج في جوج ربعة في جوج تمنية. هنا جوج في جوج ربعة، هنا 3 في 3 9، 3 في 3 9، 3 في 3 9، جوج في جوج في جوج هي 8. دونك هنايا موان 8، هذا نرجعو بلوس وندير لوبوزي. هنا 4 فوا هنايا تعطيني 12، هنا 9 موان، هنا 9 ناقص 8 هي 1 على بويسونس 5. دونك هنايا موان 8 موان 8 نقدر نحسبهم، نيجاتيف مع نيجاتيف هي نيجاتيف ونجمعهم. هنايا الضرب 4 في 12 هي 48. هنا 1 على بويسونس 5 هي 1، دونك تناقص 1. دونك هي موان 16 بليس 48. هنا 9 ناقص 1 هي 8. دونك نحسب هادو لي بوزيتيف مع بعضياتهم. دونك بوزيتيف بوزيتيف كنعطيني بوزيتيف ونجمعهم 56. هنايا نيجاتيف مع بوزيتيف هذا هو اللي بعيد على الصفر. بوزيتيف 56 نقص من 16 هي 40. تري بيان. ندوزو دابا لاس. دونك عندي 2 بلس 3 على بويسونس 5 موان 3 فوا 5 على بويسونس 2 فوا 2 موان 2 على بويسونس 4 فوا 5. هي هاديك. دونك كالعادة دائما القوى هما الأولين. دونك هنا 2 بلس هنا 3 على بويسونس 5 هي 3 فوا 3 فوا 3 فوا 3 5 المرات. دونك هادي تعطيني 9 وهادي 9 دي 9 9 81 81 في 3. دونك 243 موان 3 فوا هنا 5 فوا 5 هي 25. هنا 2 فوا 2 فوا 2 فوا 2 4 المرات، دونك هي 16 5. تطبقوا الضرب. دونك هذا نخلوهم. دونك هادي هنا نيجاتيف وندير 3 في 25 في جوج. دونك 25 في جوج 50 في 3 150. هنا نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف و 16 في 5 80. هي 2 بلس 243. هذا نرجعو بليس وهنايا لوبوزي، هذا نرجعو بليس وهنايا لوبوزي. تري بيان. نجمع هذا مع هذا هي 45 245. هنا نيجاتيف مع نيجاتيف نيجاتيف ونجمعهم. دونك هنايا تعطيني 230. هنا بوزيتيف مع نيجاتيف، دونك هذا هو اللي بعيد على الصفر يعني بوزيتيف، وهذا نقص منه هذا غتعطيني 15. تري بيان. بلاسي لي بارونتيز كي مونك. دونك هنايا نحاولو نحطو لي بارونتيز فشي بلاصة باش يعطينا 127. دونك 2 بلس 3 موان 4 فوا 5 على بويسونس 2. Donc 2 plus 3 à la puissance 2 moins 4 fois 5 à la puissance 2. On a 2, 3 à la puissance 2 moins 4 fois 5 à la puissance 2 هي 175. Très bien. Donc هنايا تجريب فقط يعني كتجرب تشوف لي بارونتيز فين غادي يجيو. دونك هنا مثلا هنا هاد الضرب هذا 4 في 5 أس 2 راه ديما غادي يسبق. Très bien, on passe à l'exercice 30. Donc, placer les parenthèses qui manquent. Donc, عندنا هاد les expressions خصنا نديرو لي بارونتيز. دونك هما هادو، هاد العمليات هما هادو. دونك هنايا فين نحطو الأقوسين باش ملي نحسب تعطيني 126.
ديما غندير الاسبقيه. دونك 4 فوا 5 على بويسونس 2 هادي راه عندها الاسبقيه بلا ما نديرها لا انا، لان اصلا الضرب كيسبق. هادي راه بويسونس. دونك هنايا نقدر نجرب مثلا، نجرب هذا وهذا مثلا، درت هنا وهنا. اذا هذا غنحسب هذا بين قوسين هو الاول. دونك هنايا 3 في 3 9، 9 ناقص 4 5، 2 زائد 5 7، دونك غتعطيني 7. و5 أس 2 هي 25، 7 في 25 دونك ما تعطينيش 127. اذا اللي حسبت هنايا 3 لا اتونسيون، 3 في 3 9، 9 ناقص 4 تعطيني 5، 2 زائد 5 5 غنطبق الضرب هو الاول. اتونسيون العيا. دونك 2 زائد هنايا غتعطيني 9 ناقص 4 هي 5، وهنا 5 أس 2 25. دونك هي 2 زائد هنا راه يسبق الضرب 5 في 25 هي 125. دونك هي 127. دونك صحيحة. بالنسبة إلى سبقت مثلا عطيت الأسبقية لهادي، دونك شكون اللي غيسبق هنايا بين قوسين؟ دونك 2 زائد 9 هي 11 ناقص 4 في 25. دونك يسبق ثاني الضرب 11 ناقص 4 في 25 هي 100. 11 ناقص 100 هذا هو اللي بعيد على الصفر يعني ناقص، و100 نقص منه 11 89. دونك هو داك الجواب صحيح. بالنسبة للأخرى مثلا نجربو نديرو القوسين على هادو كاملين. دونك غيسبق داخل القوس إذا القوة هي الأولى غتعطيني 2 زائد القوة هي الأولى 9 ناقص 4، وهنا في 5 أس 2 ولا في 25 بحال بحال غتحسب غتحسب. هنا 2 زائد 9 11، 11 ناقص 4 7، 7 في 25. دونك 7 في 5 35 3، 7 في 2 14 و 3 17. دونك هو هذا الجواب. اذا البلايص ديال الاقواس هما هادو. دونك هنا نكونوا انهينا الجزء الاول من الصفحه 108، لان باش ما يجيش الفيديو طويل بزاف. الفيديو القادم ان شاء الله غادي نشوفوا التمارين ديال الجزء الثاني من الصفحه 108. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله.